صباح الخير الحباب الصحاب، تبارك الله عليكم. كما كتشوفوا معنا في هاد الميني فلوق القصير، تبارك الله. الدواش نعطيناهم كلاوات الصباح الباكر والماء النقي باش تاجي يبيضنا على بكري ان شاء الله. المهم حاولوا تهلاو الدجاج ديالكم بهاد الماكله نقيه، والنظافه ديال الارضيه ضروريه. فهمنا ضروري الارض تكون عندهم نقيه في المحيط ديالهم باش ما يشموش شي ريحه خايبه ويمرضوا لكم بالميكانيزمات والانفلونزا. فلهذا العلاج افضل، الوقايه افضل من العلاج. السلام عليكم.